شوني البيوها نقطة هيج هذا. مو هذاك اللي بيه نقطة بنية من ورا ومن قدام؟ ايوه، هذا هو. يا ولد، خلينا بيه سيد اسوي لك زاد. يا ولد، كبيت حرقت اصلا، حطيت الصوبة. ينعي ابوك، هذا قطعة مني، عايش كبيتي. اول مرة انا عارف، يعني البني ادم يعني يغلى عليه شليب، يغلى عليه بيس، بني ادم يغلى عليه كلسونو. ابن قام يحب الكلاسين، وصلت معنا الكلاسين، عملتني قلة بنيات، قلة عجان. عم يقول لك هذا مني. شنو؟ قطعة مني عم يقول لك. قطعة منك؟ وين تحط القطعة هاي؟ حطها على طمك. اي، قصف جبهتك يا رب. وين جبهة اول؟ وين جبهتك بالله؟ قولي لي بعد ما اقصف جبهتك. شبتها بالكلشون. يعود إلى عوش بقصف جبهة جديدة، يدخل بالكرة على جبهة عوش، يا الله. هيا قمروا على بيت احسن لي، والله انتم بايخين. إيه، عوش انسحبت من هنية، يلا.